بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الأمين، نرجع لكم بورا من ظلام بعيد عشان نستفتح في مقطع جديد. طيب يا إخوان، صلوا على رسول الله. طيب يا شباب، اليوم راح نتكلم عن تحويل جهاز البلاي ستيشن 3 من الهايبر فيرموير إلى الكاستم فيرموير. طبعا الطريقة هذه كانت تزبط على بعض الأجهزة السلم وأجهزة الفات. طبعا السوبر سلم ما له أي داعي من هذا المكان لأنه أساسا ما راح يزبط، لأن تركيبته من الأساس ما هي ضابطة نهائيًا أبدًا، لإن لو تبي تعدل custom firmware على سوبر سليم ما راح تقدر، لأن أساسًا البورد هي أساسًا متعدلة زي كذا، يعني نفس جهاز البلايستيشن 5 الآن لمّا مثلًا يقولون إنه بيتعدل المدري إيش الsource code اللي تسرب مدري إيش، قالوا إيش يعني إيش هي الخطوات اللي على لمّا تسرب الsource code، فما عندهم إلا خيار إنهم يصنعون أجهزة جديدة مختلفة بmother board جديد غير داعم للتسريبات أو غير داعم للcustom firmware اللي ممكن يصير على جهاز البلايستيشن 5 ما أدري متى أو ما راح يصير من الأساس. لأنه كلها هذه كانت إشاعات وفي النهاية سحبوا عليها خلاص. فهذا اللي صار في جهاز البلاي ستيشن 3 لما تهكر عام 2006 والّا ما أدري 2013، ناسي أنا السنة هذه اللي صار فيها البهدلة هذه. فعشان كذا صنعوا جهاز جديد كامل مكمل ملغي فيه الكاستم فيرموير تمامًا، هو على وسموه السوبر سليم. فعشان كذا لو حاولت، لأ مهما حاولت ما تقدر تحط عليه الكاستم فيرموير إلا لما تعدل في البوردة نفسها، تلحم وتسوي قطع وما أدري إيش، نفس ما كانت لو تهكر جهاز البلاي ستيشن 3 لأول مرة كانوا يسوونها عن طريق قطعة ملحومة في المذر بورد، شغلانة يعني. فعشان كذا امحي جهاز السوبر سليم هذا من راسك تمامًا. وبعض أجهزة السليم برضه ما تقبل الكاستم فيرموير، بعضها لما تبدأ ب 3XX 300 يعني 3000 XXX هذه ما تزبط على الكاستم فيرموير. اما 2 2 ونص 52 يعني بس هذول يزبطون على الكاستم فيرموير. واجهة الفات طبعا كلها تزبط عليها الكاستم فيرموير. فانا دائما نصيحتي لكم، اللي يريد كاستم فيرموير يريد شيء كويس يختار جهاز الفات، بيزبطوا معه مليون درجه. عموما خلينا ما نطول في المقدمه كثير، ندخل في مقطعنا لهذا اليوم ونشوف كيف راح نحول هذه المره، مو عن طريق الموقع الخاص اللي هو البي 3 اكسبرايت. راح نغير هذا الموقع لانه صراحه اصبح فاشل هذه الايام ويعلق وما يدخلك على اي شيء، فراح نضطر ايش، نحول على موقع ثاني او هوست ثاني يعني عموما. فخليكم معنا. لكن عشان عندي لكم طلب، اذا انت تحب امك وابوك تعطينا لايك على هذا الفيديو، تشترك معنا القناه وتفعل زر التنبيهات. واذا ما سويت هذا الشيء اعلم ان الشيطان منعك، فلا تخلي الشيطان يتسلط عليك، وحط اللايك والاشتراك الان. لكن عشان قبل كل شيء يقول بسم الله وكمل معي الفيديو. اوكي يا شباب، رجعنا على جهاز البلاي ستيشن 3. وطبعا هذا الجهاز اللي عليه الهن، طبعا ما ادري ايش ركبت عليه الهن الروسي، وزي ما انتم شايفين علق لي الجهاز ما ادري ليش. فبرضه الهن الروسي برضه في بعض المشاكل، فما انصح ان احد يركب الهن الروسي. لو تبي تركب الهن تركب الهن العادي، لا تروح الهن الروسي. الروسي ما له اي فائده صراحه، تحس انه ايش قاعد يعلق الجهاز بس على الفاضي، بس ما ادري كيف. فانا بايش برتاح من الهن هذا، سواء كان روسي ولا صيني ولا موزمبيقي ولا زحري حتى. باحوّل بامحي الهنا تمامًا هذا من راسي ومن قاموسي نهائيًا، باحوّل الcustom framework على طول. فزي ما أنتم شايفين يا شباب، أنا عندي custom framework زي ما أنتم شايفين بعد ما ركبت له التحديث، يعني زي ما أنتم شايفين الآن. هذا الcustom framework لكن ما أتوقع أن يزبط، راح يوصل عند 75 ويقول لك ما أدري إيش error 8002 F ما أدري إيش. عشان ليش؟ عشان الفلاشة ما هي متعرفة أو الجهاز كله ما هو مسوي عليه dump. فأنا لمّا أنا عندي الآن 493 hyper framework، لمّا أنزل تحت زي كذا 493 هايبر فريم وير زي ما انتم شايفين الان 493. فلما تحول زي كذا بيقول لك اذا انت اول مره تحول فما راح يزبط معك، لان ايش، لازم تسوي دمب للفلاش او ويتعرف على جميع التحديثات اللي على الموجوده على الفلاش. لو ما سويت هذه الخطوه ما راح يتعرف على التحديث الموجود على الفلاش، سواء كان كاستم ولا ما ادري ايش ريبوج ولا ايفنت ولا اي نوع من الكاستم، ما راح يتعرف عليه. فقط يتعرف على نفس النوع اللي عنده هن بس هايبر فريم وير. تحط له هايبر فريم ما ادري كم كذا راح يقبل معك عادي. اما تحط له شيء ثاني كاستم يعني ما راح يقبل الا ما تسوي له دمب للفلاش عشان يقرا جميع الانواع الملفات الموجوده في الفلاش زي ما انت شايفين الان، زي ما شرحنا من قبل يعني عموما. فكالعاده نروح على المتصفح نفعل الشبكه، عشان ايش لازم تدخل على المتصفح. واحنا دائما زي ما قلت لكم شباب كنا نحول على ايش الموقع الرسمي ل جهاز البلاي ستيشن 3 اللي هو ps3exploit.me اللي هو هذا يعني يا شباب. فلو تدخل عليه زي كذا يا شباب فما شاشه بيضاء. فللاسف الموقع هذا خراباته كثيره جدا، يعلق ما يدخلك. لما ادخل على مثلا اي شيء ثاني عادي يزبط معي. مثلا خلونا نشوف، نجرب مثلا مدونتنا للباكجات هذه بور 9 عادي بيدخلني عادي جدا، سواء كان يقول لك ما ادري ايش حدث ابديت ولا ما ادري حدث المتصفح لا تهتم. الصفحه إن يعني لو تدخل على صفحه معينه راح تقبل معك. اما اذا الصفحه اصلا فيها مشكله، اما الهوست فيه مشكله، فهذا ما راح يدخلك عليه عموما. عشان كذا الهوست نفسه فيه مشكله اللي هو البي اس 3 اكسبلويت هذا فيه مشكله. عشان كذا احنا مضطرين ناخذ يعني موقع ثاني او شيء ثاني عشان ايش نحول من الهايبر الى الكاستم. فخلونا نرجع. والموقع الثاني اللي هو ايش هو اسمه هذا الموقع، لو ما عرفت الان بكتب لك على الشاشه. اسمه ما ادري ايش جيت هاب ما ادري ايش فلاش رايتر او شيء زي كذا.
فهذا هو اسم الhost باكتبه لك على الشاشة لو ما عرفت طبعًا زي ما أنتم شايفين الآن، أو تضغط عليه زي كذا راح يوديك على إيش الصفحة اللي هي العادية هذه، اللي هو يقول لك ترى PS3 فلاش وكذا كذا 493 هنا يقول لك زي ما أنتم شايفين محتاج إن إحنا فقط نسوي إيش dump للفلاش، فلاش dumper device لازم إن إحنا نسوي هذا الشيء. ف عندك خيارين، النور هذا هو لجنة السلم يعني فهمتوا؟ اللي هي ال2000 وال2500 هذه تختار النور، أغلبية السلم هي النور زي كذا، أما الناند هذه مخصصة للفات، إذا كان عندك فات جهاز فات اختار الناند، لو عندك سلم اختار النور، فأنا عندي فات فباختار ناند زي كذا، وهنا يقول لي خلاص found all the fight officer خلاص يعني أعطاني اللي هو إيش دمبل أعطاني دمبل الفلاش خلاص زي كذا، فأنا أول مرة أجربها صراحة فما أدري هل هي هذه الطريقة الصحيحة فعلًا؟ طيب إذا ضغطت زي كذا firmware version run إيش؟ fix أنا ما أدري هذه إيش بالضبط، لكن أتوقع بس مجرد ضغطة واحدة راح يسوي لك دمبل الفلاش، هذه برضه طريقة يعني إيش ما أدري هل راح تزبط والّا لأ، أول مرة أجربها، فباشوف ما أدري إيش قاعد ينزل لي بالضبط، فلاش 493 هل هو قاعد ينزل لي هايبر فريموير والّا إيش قاعد ينزل لي بالضبط، والّا قاعد يسوي لي دمب للفلاش، أو هذه الطريقة ممكن إنك تسوي دمب للفلاش، فإحنا بس علينا إيش محتاجين بس إن إحنا إيش نسوي دمب للفلاش بس، هل بيسوي شيء زيادة والّا خلاص والّا زي كذا بيس 3 exploit هنا ايفلنت يعني كل شيء داعم للموضوع، فأنا باروح أجرب هو قال خلاص زي ما أنتم شايفين dump NAND flash memory فأتوقع زي كذا خلاص احتمال إنه خلاص زي كذا، فأنا باجرب الآن بارجع باحط له اللي هي ايش الcustom firmware باشوف هل راح يزبط معه والّا لأ، في شيء يختفي من عندي هنا أو لأ، طيب system update بعدين هنا خلينا نشوف نحول إلى الcustom firmware بنشوف هل راح يعطيني خطأ والّا لأ. إحنا محتاجين زي كذا لا طيب start نشوف عادةً كان يوقف عند 75 وخلاص، يعني يقول لك نفس الخطأ، لكن راح نشوف اليوم لو تحول صراحة بيكون يعني كويس، هذه الخطوة أسهل بكثير من كانت الخطوة القديمة اللي هي على التطبيق الرسمي لBaseTree Exploit كان لازم إيش إن إحنا نسوي ما أدري إيش دمبو يستغرق ما أدري إيش، ما أدري هل كان لابد من هذه الخطوات والّا لأ، لكن عمومًا راح نشوف كل شيء لازم إن إحنا نشوف فيه. لو تحاول بتكون هذه الطريقة أسهل وأحسن، فقط ضغطة زر تسوي لك دمب للفلاش وخلاص. تمام خلّص يعني 75 تعداها يعني تخطاها وكمّل، ماني واثق لكني واثق في نفس اللحظة، بما إنه custom firmware فأنا واثق منه، لكن ماني واثق في جهاز البلايستيشن 3 دايمًا في عنده كذا غدرات، جهاز البلايستيشن 3 دايمًا يغدر في الناس عشان كذا راح إيش نتأكد، نتطمن. بما إنه عدّى الأولى فنسبة احتمال إنه ينجح 70% لكن أوكي يا شباب زي ما انتم شايفين الان حولت جهازي الى كاستوم ايفلنت وزبط معي زي ما انتم شايفين الان يا شباب وخلاص صار عندنا الباكج مانجر جهاز البلاي ستيشن 3 وتحول الان من الهايبر فيرموير الى الكاستم فيرموير طبعا الطريقه زي ما انتم شايفين يا شباب ترى ناجحه يعني وظابطه فلا تشيل هم الموضوع جدا ظابط وناجح فكويس الان خلاص حولت جهازي الى الكاستم فيرموير يا شباب وطبعا لو ندخل على الطريقه مره ثانيه عشان في بعض الخطوات انا ايش يعني نسيتها ومرت علي زي كذا او ما انتبهت لها فلما تروح على زي كذا تدخل على نفس الموقع مرة ثانية اللي هو هذا هنا بيقول لك برضو انت لازم تكمل كل الخطوات كاملة يعني مثلا لما تضغط على نان زي كذا هنا بيقول لك اضغط مو معناه ان هذا معناه خلاص يعني خلاص اطلع لا تضبط كل الخطوات في طبعا 4 خطوات او 5 تضغط على زي كذا اصبر عليه شوي لما يخلص فلازم تكمل جميع الخطوات لما ما يكون في اي خيار زي كذا فوق زي ما تشوف الان ركب الفلاش وخليه يتاكد من الفلاش الاول فلو ما لقيت اي خيار بعد كذا هنا يقول لك هنا 3 خطوات فهنا يقول لي خلاص انت فعلا مثبت اوريدي انستول كاسف فما يحتاج انك تسوي هذه الخطوه تماما زي كذا فبعد لو انت ما انت مركب الكاسف بيجيك خيار بعد هذا واحد ثالث وواحد رابع اتوقع وواحد خامس ممكن فلازم تكمل كل الخطوات الخمسه لما يقول لك خلاص هنا بالاخضر كله خلاص معناه صح وما لقيت خيار انك تضغط عليه زي كذا بيقول لك خلاص طافي خلاص انك تقدر انك ايش ترجع زي كذا وزي ما قلت لك تاكد اذا كان عندك نور ولا ناند تاكد يعني اذا انت زي ما قلت لك اذا كان عندك فات اختار ناند واذا كان عندك سلم اختار نور واذا ما زبط فيه يعني بدل بالاثنين عادي جدا ما راح يعني يفرق اي شيء فزي ما شايفين شباب الان الطريقه الان جميعا نجحت الان وخلاص اختفى الهن من عندي هذا تماما ورجعنا نركب ايش الكاستم فيرموير وخلاص تركنا الهايبر فيرموير هذا يعني ينقلع الى الابد زي ما شايفين شباب راحه نفسيه اقسم بالله راحه نفسيه ما يحتاج انك تركب لا هن روسي ولا هن موزمبيقي ولا هن زحلي ولا هن حتى ما ادري ايش لكن ايش عليك فقط يا شباب عليكم بالكاستم فيرموير
اللي عنده يعني اللي عنده هاي يعني جهاز يقبل انه يعدل كاس الفرن وما راح يعدل كاس الفرن مع نفسه. اذا كان عندك الان طريقه انك تحول كاس الفرن وير، ايش منتظر الان؟ انت حاليا لازم ايش انك ايش تركب الكاس الفرن بسرعه الى جهاز عندك، اذا كان عندك جهاز بلايستيشن 3. لان صراحه اغلبيه المواقع اللي هنا ما يعني حتى الموقع الرسمي اللي كنا نحول منه خرب، او ما راح يعني يضيفون 493. فعندك طريقه بديله زي ما تشوفين الان، وطريقه ناجحه عادي تقدر انك تجربها الان. زي ما تشوفين زبطت معي على الجهاز الثاني. الان كل الجهازين اللي عندي كاستم فيرم وير. ما ادري راح احول واحد لعبه فيرم مره ثانيه، ولا شكلي بقعد على الاثنين على الكاست فيرم واريح راسي من المشاكل هذه تماما. فحاول انك ايش ايش تغير الكاست فيرم وير. لو ما خلاص، لو عندك جهاز سوبر سليم او شيء زي كذا يعني خلاص، يعني ما ادري انا اقول لك كسره وجيب لك واحد فات. فانت ما ادري الى متى تلعبون دور الضحيه. انا ما ادري الى متى تقولون على اساس احنا نقدر نحول. لا حتى لو ما تقدر كسر جهازك وجيب لك واحد فات. الى متى تلعب دور الضحيه؟ الى متى بتلعبون دور الضحيه عشان انكم يعني ما عندكم سوبر سليم؟ خلاص يعني نقعد الهن. وانتم في الانس لو ادخل نيتكم، انا عارف انكم ما عجبكم هذا الهايبر فريم انا متاكد، لكن ما ودي الى ايش يعني نكون فيها كذا نيات واشياء واقسم خلوها المرات الجايه. عموما ممكن اظبط لكم هوست ثاني خاص يعني، او اجيب لكم هوست ثاني غير عن البي اس 3 اكسبلويت هذا، لانه صراحه صار سيء الايام هذه، يعلق ما يدخل ما ادري ايش. فبحاول بشوف اني اللي يعرف يظبط لنا هوست خاص فينا يعني شاب يقدر يتواصل معي على الخاص في الانستغرام والتليجرام، يظبط لنا هوست خاص فينا انه احنا نقدر ايش نسوي عليه الهن على طول. لو يقدر اللي يقدر يعني بشوف ان نسوي هذا الشيء في المرات الجايه ان شاء الله. عموما لكن هذا شرحنا هذا اليوم ظابط. الان تقدر تركب العاب جهاز بلاي 2 1 3، حول جهازك الى الكاست فريمر افضل لك 1000 مره صراحه. هذا كان شرحنا هذا اليوم. وبس شباب، كذا يكون صنعت المقطع. اتمنى يكون المقطع عجبكم. اذا عجبكم المقطع شباب استمتعتوا فيه، زبطوا من اللايك والاشتراك كومنت وشير الاشياء الحلوه هذه الشباب. واذا فاتك اي شيء بخصوص الفيديوهات عموما، تقدر تشوف هذول الفيديوهين الموجودين تشوف الاول استمتع فيهم، واذا حاب ترجع له مره ثانيه حياك الله في اي وقت. ونراكم في لقائنا اخر شباب فيديو جديد. مع السلامه.